اللهم لا مانع. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله جل وعلا كأنه في هذه الآية أضمر أمرا متحققا، وتقديره والله أعلم: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، لأن الذهاب إلى بيت الله الحرام لأداء فريضة الحج من الفرائض والواجبات المتحققة التي لا يتم إيمان المرء إلا بها، مثله مثل بقية الفروض والأركان. يقول النبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث ابن عمر: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. فقالوا: يا ابن عمر، وصوم رمضان وحج البيت؟ قال: لا، وحج البيت وصوم رمضان، هكذا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني أن الحج في حديث ابن عمر الركن الرابع من أركان الإسلام، وما ذاك إلا لأهمية هذا الركن العظيم الذي به يتم إيمان الإنسان. ولم يغادر النبي عليه الصلاة والسلام الدنيا إلا بعد أن حج بالناس حج الفريضة ليقتدوا الناس به، ويقول بعد أداء كل نسيكة وكل شعيرة من شعائر الحج: لتأخذوا عني مناسككم فلعلي لا ألقاكم بعد عامكم هذا. فكان الصحابة رضي الله عنهم حريصون على الاقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام في أداء فريضة الحج، حتى قيل إن عدد الذين حجوا مع النبي عليه الصلاة والسلام تجاوزوا 100,000 إنسان ما بين رجل وامرأة. وكان عليه الصلاة والسلام حريصا على أداء النسك والترفق بالناس، ويقول عليه الصلاة والسلام: ليس من البر الإيضاع، أي ليس من البر أن الإنسان يسرع في أداء المناسك وكأنه قد لحقه أحد. ينبغي للإنسان أن يؤدي هذه المناسك بشيء من التؤدة والهدوء حتى يطمئن ويكون في ذلك راحته. ما ينبغي للإنسان أن يؤدي هذه الفرائض وهو كأنه مسبوق أو كأنه مذعور. فإذا وصل الإنسان إلى الميقات فليحرم بالنسك الذي نوى أن يفعله من عمرة أو حج. والأنساك ثلاثة: التمتع والقران والإفراد. وأفضلها التمتع لمن لم يكن معه هدي، لمن لم يكن معه هدي، وهو أن يجمع بين عمرة مستقلة وحجة مستقلة، عمرة تامة وحجة تامة. هذه هي طريقة التمتع. فعليه سعيان، وعليه طوافان، وعليه كذلك دم يذبحه في مكة في منى. هذا بالنسبة للتمتع. فإذا أحرم فإنه يقول: لبيك عمرة متمتعا بها إلى الحج. هذا بالنسبة للتمتع. فيحرم بالعمرة، فإذا انتهى من العمرة فإنه يلبس ثيابه بعد أن يقصر من شعره، وبذلك يكون قد حل الحل كله، وينتظر أيام الحج. فإذا كان اليوم 8 فإنه يلبي من مكانه بالحج. هذا بالنسبة للتمتع. وبالنسبة للقارن فإنه يقول في نسكه وهو في إحرامه: لبيك عمرة وحجا، فيقرن بين العمرة والحج. وفعل القارن مثل فعل المفرد، فيجمع بين العمرة والحج في سفرة واحدة. فعليه سعي واحد، وعليه طواف واحد، وعليه دم، لأنه يشبه المتمتع من جهة أنه عليه دم، ويشبه المفرد في أعمال الحج الأخرى. وأما المفرد فإنه إذا أحرم بالحج
فإنه يقول لبيك حجا، لبيك حجا، وليس عليه دم على الصحيح، لأنه لم يجمع في حجه إلا في أداء الحج بدون عمرة، فيبقى المفرد في إحرامه والقارن في إحرامه. أما المتمتع فإنه إذا أدى عمرته فإنه يحل من إحرامه بعد ذلك. وبالنسبة للأوضاع في هذه الأوقات، ويخشى الإنسان أنه يرد عن دخول البيت لأنه ليس معه تصريح، فبدل من أن الإنسان يتحايل ويلبس ثيابه حتى يوهم صاحب التفتيش أنه ليس مريدا للحج ولا للعمرة، وهذا فيه دم لا شك، وزيادة على الدم فهذا فيه إثم، لأن الإنسان متلاعب في أداء هذا النسك. فيه طريقة أولى وهي أقرب للسنة، أن الإنسان يكون بعد أن يؤدي ويعقد إحرامه يشترط، فيقول في اشتراطه: فإن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني. ما الفائدة من الاشتراط؟ هو يكون محرما، فإذا وصل إلى النقطة ورده صاحب الأمن وقال له أنه ليس معك تصريح فيجب عليك أن ترجع، ولم يستطع الدخول، فإنه يلبس ثيابه وليس عليه شيء، وليس عليه دم وليس عليه شيء، وهو قد بذل ما استطاع وأراد دخول البيت. مثل النبي عليه الصلاة والسلام في إحصاره، لما أنه كان في الحديبية أراد دخول البيت لأداء العمرة هو وأصحابه، فردتهم قريش، فما كان من النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن أمر حالقه فحلقه، وحلق بقية الصحابة شعورهم، وبذلك لبس النبي عليه الصلاة والسلام ثيابه ورجع إلى المدينة. ولا ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه أنه أمرهم بأن يفدوا، لأنهم رجعوا بدون عمرة، وبعد ذلك حجوا في العام الذي بعده. فنسأل الله جل وعلا أن ييسر للحجاج حجهم، وأن يتمم لهم أمورهم، ويتقبل منهم صالح أعمالهم، وأن يلحقنا بهم في دار كرامته، وأن يكتب لنا أجر ذلك كله، وهو سبحانه وتعالى القادر على ذلك والمثيب للجميع على عملهم الصالح. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.